السلام عليكم. اليوم عندنا وصفة محبوبة الشعب الجزائري، بيتزا carrée. شكون اللي ما يحبهاش؟ ننتقل مباشرة للعجينة. عندي كاس ماء، كاس حليب دافيين bien sûr، مغرفة كبيرة تاع سكر، مغرفة ونص كبار تاع خميرة الفورية، عندي ربع كاس زيت ومغرفة كبيرة تاع زبدة نديرها مع التالي. وهنا زدت كاس تاع سميد رطب وراح نعجنها في ال pétrin ونلمها بالفارينة. هنا دات لي 3 كيسان ونص فارينة وخليتها تتعجن واحد 10 دقائق. كي تنعجن مور 10 دقائق نزيد لها مغرفة كبيرة تاع زبدة، راح تعطينا بنة وقوام للعجينة. وانا نطيب نحكي لكم اليوم على كتاب خفيف ومفيد اسمه الأب الغني والأب الفقير. الكتاب يحكي لنا على تجربته بين زوج آباء.